انا ملي كنتفرج في الفيلم كنشوف لي كاميرا فين محطوطين، كنشوف اللباس اللي لابسين الناس كي دايرين، فهمتي؟ ماشي غير دايز، لا شتي لا حتى لو ستيل اللي لابس داك لاكتور كنشوفو، جيساي دو مو دير هذا سي كيف ستيل، هذا سي ديال ليبوك قديمه، هذا سي مودرن. التليفون ملي كيهزو كنشوف peut-être quelle marque كنشوف فهمتي؟ et c'est comme ça qu'on développe le sens du détail qui est en même temps une très bonne qualité mais aussi un très grand défaut. انا فيا بعدا انا l'un de mes ولا si ce n'est le plus grand défaut ديالي هو le fait ديال ان عيني كتمشي لو défaut. C'est un truc que j'ai appris في الخدمه مي كتولي عينيك ديما كتمشي للديفو، فهمتيني ولا لا؟ Ouais. ما كت... هو لو بون كوتي كاين، ولكن عينيك مع C'est-à-dire que ولفتيها tu es rarement satisfait. سي با من غير ساتيسفي كتولي عينيك كتمشي للديفو. باغ اكزومبل انت في خدمتك ولفتي بان داك الكوسي الا كان شويه ديكالي خصك تدخلو. Mhm. Autre chose, Anna, par exemple, quand je suis en cuisine, quand je suis dans un mariage, quand j'orchestre un mariage, je suis en cuisine. Le moment اللي غندير entre la cuisine et la salle, الوقيته فاش غنهز عيني خصني en 2 secondes نقرا كلشي، نعرف واش لي سيرفور في بلايصتهم، نعرف واش لي طابل بقاو في بلاصتهم، نعرف مت العروسه فينا هي، نعرف بات العريس فينا، فهمتي؟ دونك سي مع كتهز عينيك خصك تقرا كلشي، فهمتي؟ C'est le souci du détail. اكزاكتومون. اي دونك ملي كتولي بحال هكا كيبدا يبان لك لو ديفو، كيبان لك السلبه يعوج، خصك تعاود ترجعو. Tu as compris? C'est bien. C'est bien. غير داك لو كوتي عنده داك لو كوتي نيجاتيف. Et ça c'est un côté que je vais dire négatif فيا، باسكو نقدر نكون مع مون بير يبان لي فيه ان ديفو، فهمتك. نقدر نكون مع شي وحده جالسه كسا سوا اون كوبين ولا اون امي ولا شي حاجه، الظفر مقشر كنمشي ليه هو الاولاني، عيني كتمشي لذاك عيني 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 كتمشي لذاك عيني كتمشي لذاك الصبع العوج، عيني كتمشي لذاك فهمتي ولا لا؟ دونك داك العين كتمشي غير لذاك الديفو. كندخل عند شي واحد الدار الا كان دو طابلو الا ما كانوش سيميتريك ولا محطوطين مزيان كتبقى عينيك كترد ليها البال. Tu as compris? Ali, est-ce que tu es Ismaili, est-ce que tu es perfectionniste? Euh, perfectionniste mais sans être malade. Ok. ماشي مريض. Je suis perfectionniste parce que je le veux, parce que je suis comme ça. Mais ماشي داك perfectionniste ديال مريض. Hmm. Tu as compris ou pas? Que Ouais. tu connais comment je vis, tu connais mes chapeaux, tu connais mon placard, tu sais comment داك شي فهمتي. En fait, le mot arabe هي متول. Tu vois, خصني باغ اكزومبل انا ملي كندخل ساليت، الا حيدت شي حاجه ديالي خصها تمشي لبلاصتها، اللي خصها تمشي للصبان كتمشي لبلاصت داكشي اللي غيمشي Hmm. للصبان، اللي خصو يرجع لبلاصتو كيرجع لبلاصتو. دايوغ مون بلاكار غتلقاه ديما مقاد، فهمتي؟ ما غتلقاش شي حاجه محطوطه هنا ولا شي حاجه محطوطه هنا، غتلقى جينيرالمون داكشي هنايا وداكشي باغ كولور وداكشي، فهمتي؟ Ouais. داكشي مقاد ومتول مي سون اتر اش كيسميوه هاك، سون اتر من غير مالاد، عندها واحد السميه maniaque, sans être Ouais. maniaque. Jamais je suis un Tu es gentil maniaque. organisé, tu es organisé. Organisé, exactement, c'est ça. C'est ça. Ok. Barakallah Et عليك. donc, وعلي qui ah, جاتك justement qui جاتك l'amour ديال les chapeaux. c'est deux familles. Mon grand-père, Allah yarhamou, il aimait bien les chapeaux. Après, un de mes oncles portait les chapeaux. Après, un autre de mes oncles. Et d'abord, un. Ok. Avec J'adore les chapeaux. J'adore les chapeaux. Je les collectionne. Attends, je partage avec vous. Petit kiff, que tu veux la caméra. عند ouais. Tu vois, c'est un truc que j'aime, tu vois, et quand je voyage, moi, les boîtes ديالهم ديال le voyage, quand je voyage, كل حاجة عندي في بلاصتها. Je t'offrirai عرفتي شحال ديال لي سكرين داروا دابا في هذا البيسي هذا. اللي بغى لا تكنيسيتي، شي لا تكنيسيتي انا اللي مصوبه. Et c'est ce qu'on appelle une inspiration. انا نعاود لك، شتي دابا نعاودوها لك، شتي هذه القضيه هذه دابا، هذه الحديده باردون، شتي هذه الحديده دابا فاش معلقين لي شابو، هذه
je suis parti d'un magasin de chapeaux. عجبتني القضيه كيفاش مستفين لي شابو ديالو ما فيها بس سولته قلت ليه كيفاش هادي عطاني لو تروك صورته جو مي سوي انسبيري جي كريي مون بروبر موديل كيفاش نقاد لي شابو ديالي بالطريقه ديالي بلا ما يتكرفسوا بلا ما نحط واحد فوق واحد انا عاقل عليه غير في بيتك. اكزاكتومون راه في بيتي هادي ولا انا عاقل قلت على الاركتيكتور ديال البيت كلها. اكزاكتومون زعما عقلت انت كنتي صايبتيها وكنتي كتشوف وكنتي كلشي تعمل ديما ما شامبر انا اللي مصوبها بواحد لابليكاسيون في التليفون لو بلاكار انا اللي رسمته الميتراج ديالو عبرت الحوايج ديالي شحال فيهم عبرت كل حاجه وحطيت كل حاجه بلاصتها ما فيها باس الواحد يكون عنده لو سونس دو ديتاي تشوف بحال دابا الحاجه باش ما تكمش كنحطها بحال هكا الحاجه اللي كانت غتكمل كنطويها لي تروك دو كولور مجموعين بعضياتهم اي سي جوست بور مي سامبليفي لا في فهمتيني ولا انا حوايجي غير باش نسهل على راسي انا بغيت ان تيشيرت بيض راه عارفو كاين تما ما كايناش نبقى نقلب tu as compris ou pas j'ai compris انا عارفك سي بور سا جونغ جاسيميل اسي رابيدمون. عرفتي ouais علي نقول لك واحد الحاجه. البارح شتي كنت معروض لواحد الفطور وصايبوا لينا واحد لو شيف علي. انا شفتو في هاد لو تروك من انستغرام. نهار ان شاء الله تجي مع خوك ولا تجي عند خوك لتغازوت غنديك عند هاد لو شيف والله ما جو في با te parler. مرحبا avec grand عادي plaisir tu sais il est de quelle nationalité؟ لا بحال والو يكون كيشوف راه ونصفولو انا وصحابو البارح. il vient du Turkménistan. magnifique طيب لينا واحد لا نوريتور راه c'est قال top لي كيعاود لي لو ديريكتور جينيرال زعما فاش دار. الماكله ديالهم هما قريبه ديال لي روس اكزاكتومون جي مونجي ما داش واحد لي لكم اون سوب ما داش لكم اون سوب ولا شي حاجه لا il a fait يداروا سالاد روس ولكن شوف كيقول لك لا سالاد روس كيقول لك كلشي غلط زعما باش بحال دابا جو فاش سي لا salade russe n'est pas russe اكزاكت فاش كنخدم هو في دبي قال لك زعما مثلا جاو عنده قالوا لي صايب لنا سالاد روس صايبه قالوا لي راه السيره ماشي هذه لا سالاد روس قال لهم واش تقولوا لي انا زعما شنو هي لا سالاد روس حيت سي فغي جوستومون الناس غالطين بزاف وش بونس ميم في لا نوريتور ماروكان مي انا شتانفيت اخويا علي ان شاء الله تجي تذوق واحد ان شاء الله لا الله نوريتور مرحبا mais هادشي اللي قلتي لي c'est comme ça en fait c'est comme ça qu'on avance on avance euh, on avance les inspirations je m'inspire j'analyse et je crée et انا غنعطيك واحد القضيه l'un des plus beaux mariages que j'ai fait et il est épinglé ماشي épinglé il est في les highlights ديالي راه سميتو vitrail alors comment ça s'est passé جوستومون هادي سي février كيسيون شنو هو احسن عرس درتيه عادي il n'y a pas de احسن عرس لو بلو ماركون pour moi c'est celui de ma cousine وي كنتي فيه راك عارف الصور ديالي انا شو انا قايل. pour moi c'est celui de ma cousine premièrement parce qu'il y avait une confiance entre elle et moi tu vois et elle m'a fait totalement confiance elle m'a dit éclate-toi tu vois et après avec la famille donc tu vois donc et en plus c'était la famille tu vois il y avait le poids à dire tu vois donc انا بعدا donc voilà ما عمرها ما تنسى لي. هذاك الشباب اللي الناس اللي كيتفرجوا ان فيت انا كنت ساكن على برا بوندون دو تري لونغ زاني و ان فيت ما كنتش كندخل بزاف ولا ما ان توكا ما شوي جامي عليها مارياج زعما من غير خطفه مع طه ولا خطفه مع علي غابيد. انا دخلت من فرنسا علي عرض عليا لواحد العرس جو فو برومي كو نهار مشيت للعرس كنت كنقول واش هادشي حياتي كامله زقلتها ولا ما فهمتش. لا سيمين دابخي عرض عليا واحد صاحبي العرس وانا كنت باغي صافي كنسمع عرس كنقول لها نمشي جو ما سيتي دو ا زد. قلت لهم واش هذا ماشي هو العرس هذا زعما قلتو انا العرس راه شفتو مع علي واش كضحكوا عليا. اي دوبي اخويا جي بلاسي لا باغ ترو اوت هذا هو المشكل. فكرتيني فاش عيطتي لي قلتي لي عيطتيني خرجتي عليا انت دابا خرجتي عليا. alors شوف واحد le mariage que je considère l'un des plus beaux thématique vraiment incroyable انا جالس مع طه وحمد وعبد الله اسمه علاني في ان ريستورون ابار
نقول لك كنا جالسين في جانفي ولا فيفري، دخلنا لواحد لو ريستورون فيه واحد الفيتراي واعر، سي اون تيراس كي انكرويابل. عرفتي انا منين دخلت عيني كدور، عيني الفوق عيني لتحت عيني اللور عيني على لو سيرفيس، tu vois je فهمتي جو بروفيتي مي en même temps je m'inspirais tu vois. Ouais. وانا نقول لهم واحد القضيه، قلت لهم شتي هاد لا ديكو اللي كتشوفوا نعاود ما كنعاودش جو مانسبير. زعما جو مون انسبير. فوالا قلت لهم ما غيكملش العام جو في لا رياليزي. Je rentre au Maroc, un ami m'appelle. كنت درت ليه لو مارياج ديالو هو، il était incroyable. وقال لي maintenant c'est pour ma sœur et on veut quelque chose de tu vois d'encore meilleur. Et c'est ça le challenge في الخدمه ديالي، c'est que à chaque fois خصك دير واحد يكون احسن من الاخر. دونك جلست معاه قال لي هو ديك اللعيبه et moi je connais les personnes qui دايرين. انا ديجا دوزت معاهم ان مارياج، سي اون فامي الله يعمر لهم الدار et en même temps ما كيدخلوش معايا في لي ديتاي. ils te font confiance. كيقول لك فوالا حنايا tu nous montres غير شنو غدير. je leur ai montré un 3D وريتهم غير اون فوتو فوالا. قال لك الله يكمل بخير، ما دخلوا معايا لا في كولور لا في والو. قال لي فوالا حنا on te fait confiance. Je me suis inspiré d'un restaurant pour créer un mariage. فيرسيون عاد. Exactement. Et c'est ça l'inspiration. C'est que fait une même shit. Je dis, par exemple, des fois, qu'elle me des restaurants qui sont, on va dire, qui sont haut de gamme. Premièrement, parce que j'adore. Et deuxièmement, parce que je m'inspire. Je dis, quand un restaurant, quand je chauffe la carte, quand je chauffe les caisses qui fâchent, quand je chauffe les couverts qui fâchent, quand je chauffe le serveur qui fâche qui يتعامل. Des fois, quand je regarde un restaurant, عادي des fois, quand je regarde ناكل وكنخرج كتعجبني la tenue ديال le serveur, je m'inspire pour créer un truc. فهمتيني؟ Ouais. جاب لي un plat حط لي شي حاجه فوق من شي حاجه. J'adore. Tu vois؟ بحال دابا par exemple مشيت un restaurant في طنجة كيسيربيو لك غزة القادي فوق منها الفواغرا. C'est deux trucs qui sont différents. واحد hyper moderne français والاخر غزة القادي فهمتي ماروكان وداك الشيء. هذا مشيت ليه هي واحد هادي واحد 8 ans je pense شي حاجه بحال هكا. عجبتني ليدي ديال ميلونجي غزة القادي مع الفواغرا، وعجبني داك لو ميلونج دو غو ومع ديك لاصوص ديال الفواغرا. جو لي ريبرودوي في واحد لو منو. فهمتيني ولا لا؟ j'adore انا هاد لي تروك بحال هكا لوبسيرفاسيون كتشوف et le sens du détail et le sens de l'analyse. انا ملي كنسافر ما كنسافرش غير باش نسافر. سي سكو هادشي اللي بغيت نقول لك. انا ma plus grande source d'inspiration c'est les voyages. Et quand je voyage, je m'inspire. D'ailleurs mes cousins Ahmed et Abdallah عارفين. هادشي وقت ما كنكون غادي لباري كيقول لك صافي راه كاين هذا الريستورون كاين واحد يلاه حل وكاين واحد هما تبارك الله عليهم ديجا لو غو ديالهم واعر. دونك فهمتي انا جو في كونفيونس كيقول لي يا عبد الله ولا احمد فوالا غنمشيو لهنا قول لي يلاه. دونك كنمشي داك الريستورون انا ما حدي كناكل جو مانسبير ما فيها والو. الواحد كيتعلم الا ما فهمتش شي حاجه كتسول. دي فوا كنكون كناكل كنعيط على لو سيرفور شنو هي هذه لي ريستورون اللي كنمشي عندهم ومعروفه عليا هذه مع صحابي. اول حاجه كنسول سي كوا لي بيست سيلر ديالكم. كنوصل لان ريستورون كنقول شنو هو لو بلا اللي كتبيعوا لو بلوس. لو بلا اللي كتبيعوا لو بلوس ديما كيكون فهمتي كيكون مزيان. كون كانوا لي فرونتير محلولين وكل ما كانش هذا الكورونا فيروس، اين بلاد كنتي باغي تمشي لها زعما سيتي كوا تا ديستيناسيون اللي كانت سور تا لين دو مير؟ Zanzibar. Tanzanie, Zanzibar. Non, j'ai jamais fait la Tanzanie. D'ailleurs, on allait partir, mais m'accepte. Donc, peut-être bien après, Inch'Allah. Tu m'as dit que l'excursion. Ouais, exactement. Le safari obligatoire. Ah, le safari, exactement. Ouais, exactement. Donc, Inch'Allah, on va voyager au Maroc, Inch'Allah. وديك الساعة عاد باش نشوفوا شكون va faire. ومرحبا بك لتغازوت. الله يحفظك. كنهضر مع بحال دابا ديال اكادير. ان شاء الله جيسبر كو ما عاودتش لك غير لي زانيكدوت وما نسيت ما عاودتش لك. عاود اخويا شوف علي غندير واحد ديدلاين. حنا مشينا في الساعه الرابعه. صافي.
باقي عاود واحد الساعه. صافي تخناو الناس معانا، واش الناس نكملوا ولا نحبسوا لا نمشيو قلت لي نتسناو؟ نسولك على لي زانيكدوت غنعاود لك غير دي تروك تو فوا دي تروك اللي وقعوا ليا. بيان سور. Et fin قدامهم tu vois tu dois trouver la solution tu dois trouver les trucs. Alors كان عندي un mariage غنعاود لك وحده parce que c'est le truc qui m'a le plus marqué في هذه القضيه ديال les anecdotes ou les imprévus وما كنتش كنتسناها tu as compris. عندي واحد لو mariage في طنجة، انا وياسين طلعنا لطنجة. لو mariage كان لو samedi وعندنا un branch le dimanche. Le branch c'est breakfast مع lunch، ملي كيتجمعوا كيعطيو برانش. دونك جالسين حنايا خدامين في لو مارياج وداكشي، بدات لا سواغي تو سو باسي بيان، حنا خدامين هادي خرجت العروسه اي تو. واحد الوقيته انا وياسين درنا البروغرام، قلت ليه باش انت غدا تسبقني وتكون مزيان سير نعس قبل مني كوم سا ترتاح. سي سكون في دابيتود، دي فوا كيمشي انا دي فوا كيمشي هو، كنتفقوا فهمتي، واحد كيمشي قبل باش كيفيق هو الاولاني. سي سا لا فورس ديال لو بينوم، سي سا لا فورس ديال اتر دو. اي دونك شنو قلت ليه؟ قلت ليه سير تنعس، انا ملي غنسالي غنحق عليك وانت غدا سبقني وانا غنعاود نحق عليك من بعد. سي سكي سي باسي، سالينا العشاء سالينا كلشي، هو مع شي وحده مشى ينعس. انا كملت لو مارياج، جمعنا كلشي شي 4:30 5 الصباح، ساشون كو عندنا تروك لو لوندومان. مشيت نعس، هو جالس هو لهيه انا هنا. دخلت يلاه حطيت راسي عرفتي فاتيكي، واحد 3 جور حنا كنوجدوه، سيتي ان غران مارياج وفيه دي بيرسوناليتي وداكشي، عرفتي شي 3 جور حنا خدامين عليه وداكشي. يلاه نعست، دازت واحد 20 مينوت 25 مينوت، كنحس بياسين كيدير ليا علي علي، عرفتي ديك الساعه انا كاو ناعس، عرفتي انا كنقول ليه عرفتي انا ناعس، قالت لي ها Et pour les gens qui posent la question, Yacine, c'est mon frère, oui, mais c'est mon meilleur ami. وبوغ الناس اللي كيكتبوا عمر فاتيكي عمر فا عمر فاتيكي الى فا. قلت لك كيدق عليا، عرفتي انا بحال هكا عليك، بحال هكا كيدير بحال هكا، عرفتي وانا فين الناس يلاه ناس فهمتي شي. ويقول لي هو تري انتيليجون، ما لاحش ليا لا نوفيل ديك الساعه فهمتي، بغى يفيقني بشويه عاد باش باسكو طق طق طق. واحد الوقيته نقول لي يلا غنوض بحال هكا، ويقول لي مع 5 الصباح عندنا البغاش مع 12، غيقول لي لو كاميون اللي جاي من كازا غتقلب. مع 5 الصباح، سيتي ان ديمونش. واو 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 واو، عرفتي نوض ديك الساعه ما بقيت عاقل على والو. كيفاش تقلب كيفاش هادي؟ قال لك نعس وتقلب به لو كاميون. ايوا واش غدير با عمر؟ لا هو ما وقع ليه والو، ما عيط ليا كيبكي، عيط ليا مسكين كيبكي، كيقول لي كيعيط لي كيبكي، تخلع، خاف لا نقول ليه شي حاجه ولا هادي غتقلب وهادي ما ديتش البال. المهم ماشي مشكل. اش غدير با عمر ديك الساعه؟ نهار الحد اش غدير؟ الناس داخلين مع 12. ايماجين ديك الساعه وصلت واحد 6 الصباح وما يبداو لي تليفون، عرفتي خدمت لي كونتاكت كامل. قال لك مروان ترجع تنعس. كل ما كانش عندنا اون ريسبونسابيلتي كون رجعنا نعسنا. اي دونك لا كتخدم لو بلان بي ديالك، لو بلان بي ديالك جاك في لو بون مومون. لو بون مومون علاش؟ باسكو كانت مازال عندك واحد لا مارج دو مانوفر. حنا لا بلوبار ديال لي تروك كانوا جايين من كازا، تقلب الاخر في المحمديه، دونك ما بقى عنده ما يجي. كيس تو فا فير؟ تو دو راترابي لو كو. ديك الساعه لي كونتاكت لي فورنيسور، نضنا انا وياسين قدام باب مارجان. دايوغ مازال عندي واحد لا فوتو قدام باب مارجان مع 9 القسم، كان كيحل مارجان مع 9، انا وياه مع 9 القسم ومع لو شيف كنتسناو يحل. عرفتي حل مارجان، عرفتي وحنا ندخلو ديفاليزيناه، قاعد ديال المناضه الماء كلشي، عرفتي طق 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 طق. عيط لمول الحوت، شرا لينا خدا لينا الحوت، وجد لينا لي تروك. مول المسمن قاد لينا المسمن داكشي، مول البغي قاد لينا، عرفتي لي كونتاكت، هذا يدير هادي، هذه قاد هادي، هذه يدير هادي.
ايماجين مشينا كلشي قدينا كلشي لي كوزينيير طيبوا كلشي دخلوا الناس مع 12 كلاو شبعوا ثانك يو فيري ماتش يافي بوكو ديترونج ومشاو بحال Ou ils ont jamais su être l'histoire. لي كليون قلت لهم اسمعي يلا كنت نقول لك الا كانوا كيتفرجوا دابا. لي كليون قلت لهم ولكن لي زانفيتي ولكن حتى لي كليون حتى سالا داك الشيء عاد باش قلت لهم حتى سالا وكلشي كلا وكلشي مزيان وكلشي داز مزيان ça veut Juste dire que هنا qu'est-ce attends. qui est important هنا qu'est-ce qui est important deux choses la gestion de l'imprévu خص تكون واعي فيها باسكو في لي زيفينمون بحال هكا ديما كتخرج لك شي لعيب et deuxième truc c'est l'équipe اللي كاينه معاك بوحدك راه ما دير والو اليد الوحيده لا تصفق دونك ليكيب اللي خص تكون معاك خص تكون معاك اون ايكيب صحيحه خص تكون اون ايكيب كتبغي داكشي ديالها خص تكون معاك اون ايكيب تموت معك. تموت معاك Ali, justement, le plus dur d'abord في l'événementiel. Je pense c'est pas l'organisation, c'est l'humain ياك. c'est difficile de gérer l'humain gérer le client beda Voilà, أنا quand je te parle de l'humain, je te parle du client. l'humain في أنا l'événementiel مرة في حياتي درت ان ايفينمون مع ما بيل سير، حلفت بالله ما عمرني ما ندير ليفينمونسيال في الحياة ديالي. انا كيقول لي لو كليون شي ملي كنمشي عند شي كليون كندير ليه لو مارياج كيقول لي اخويا خدمتكم زعما ما تقدوا عليها غير نتوما سي قلت لك شوف l'humain في خدمتنا حنايا سي كوا سي لو كليون c'est le personnel et c'est les prestataires et devant هادو كاملين jamais tu ne dois jamais montrer ton stress et surtout devant le client imagine دابا انت tu es un client وانا قدامك مازال ما وصلاتش يعني imagine انا مخلوع انت كي غتولي أكثر منك. دي فوا كيقولوا لي دي فوا مي كوزان ولا كيمشي معايا شي واحد مارياج ولا شي حاجه كيقول لي هذا يا احمد كيقولها لي كيقول لي واش الخبز مازال ما وصلش وانت عادي زعما زين واش انا نورمال خصني قدام لو كليون نكون زين جو نبو با انا ستريسي سي جو ستريس غنستريسي معايا كلشي جو كومبري دونك انا خصني نبقى شاد داك لو كالم ديالي هادي pour toi Ali c'est la plus grosse galère اللي دزتي منها. je pense que oui ouais هادي c'est un truc c'était un gros challenge احنا في خدمتنا يا بوكو دو تشالنج ونعطيك ان تشالنج كي تري دور عرفتي شنو هو هي انا جالس مع لو كليون دابا ياك وخصني نعطيه 100% دو مي كاباسيتي ساشون كو راسي مع ان مارياج ديال دوما وشاك كليون كيتسحب راسو راه بوحدو هو اللي كاين دونك ايماجين راسك كيفاش خصك تقسمو وسي باش كوم تكون لو ماكسيموم اللي درتي في اون سواري؟ C'est un بوحدي maximum de mariage, hein, maximum de mariage. لا واش ان فامي ولا بوحدي زعما لا لا بوحدك. بوحدي ça doit être 3 généralement personnellement je ne dépasse pas un mariage par soir Hmm. mais des fois كنمشي tel 2 3 plus maintenant d'abord وليت كنشد غير واحد je préfère donc seul je vais dire tel 3 donc la gestion des imprévus c'est une qualité اللي خصها تكون عند une personne qui fait le métier Complètement. le sérieux La création. ah oui bien sûr عاوتاني المشاكل اللي كيوقعوا لك في الخدمه بحال هادشي كتكون انت داير مع une personne كتجيك une autre personne par la suite وقعت لي في ان مارياج طونجي نيت عاوتاني انا متفق مع لا ماريي فوالا سكون فافير فوالا هادي كلشي فيسلي لي زافونس كلشي حطينا لا ديكو ديالنا هي شنو لا ماريي عطيها لو بير ديالها ان بودجي هي قسماتو شي دارتو المواقن شي دارتو لداكشي المهم قسمات داكشي كيف ما بغات وخلات اون بتيت بارتي دو مارياج دونك خدمنا حنايا بديك لا بتيت بارتي قالت لك فوالا انا شنو بغيت انا سي تو سكو جو فو مو جو فو بارتير دون ان تروك سامبل هادي وهادي خدمنا قدينا كلشي ديك لا ديكو اللي بغات ودوك لي كولور اللي بغات وداكشي لا في غتدخل لا مير ولي هادشي ترو سامبل ولي انا الناس غيجيو عندي غدا هادشي ترو سامبل ولي الشريفه هادشي غاديرينو مع بنتك ومقادينو مع بنتك ومفاليديها بنتك ومسيني عليه بنتك ولي لا ما غدا ولي بحال هكا ولي لا اش دير لها دابا بحال هادي لافي وانت في طنجه والغد ليه الجمعه والبلاص بلايص منين تشري الثوب ومنين تعاود تقاد مسدودين
جاب الله خص تكون عندك ليكيب صحيحه. عيطوا لي ديك الساعه جيت باسكو هي دخلت مع شي 11 ولا مينوي واقيلا. عيطوا لي جيت داك الشيء عاوتاني هضرت معاه صافي ما يكون غير خاطرك لا هادي عاوتاني عاود قلب واش قلب عاد باش قادينا داك الشيء وحطيناه. اون اوتر انا عاوديك واحد لانيكدوت واحده اخرى حيت بحال هكا تشبه ليها. سيتي ان سبتمبر ديرني كازا. شنو غيوقع لي؟ عندي دو مارياج، واحد نهار الجمعه واحد نهار السبت. انا متفق على مع لي كليون ديال نهار الجمعه على اون ديكو اون ديكو ديال لي كليون ديال نهار السبت على اون اوتر ديكو. لا ديكو ديال نهار الجمعه والسبت بجوجهم محطوطين مقادين. بدا لو مارياج ديال نهار الجمعه خدامين كلشي غادي مزيان. وصلت واحد 10:30 11 ديال الليل كتصيفط ليا لا كليونت ديال المارياج ديال نهار السبت ان واتساب. Bonjour Ali, j'espère que tu vas bien. Tabarakallah Alik, j'adore le mariage que tu es en train de faire maintenant. Je veux la même déco demain. وهادي خرج علينا غير انستغرام باسكو يافي دي بوبليكاسيون داكشي شافتو ديك الساعه في انستغرام قالت لك والو جو فو لو ميم مارياج انا جو نو فو بلو هاد لا ديكو جو فو هاد لا ديكو. الشريفه احنا فدينا وقادينا ولو بروبليم سي كو سي اون كليونت عزيزه عليا وبنتها سي اون امي مو. وانا ما كنبغيش نخسر الخواطر. سالا لو مارياج عيطت على اللي خصها عيط ليه هزينا داك العرس دينا البلاصه ديال العرس الاخر عاود قاديناه اون 8 heures لو ميم تقريبا. بدلنا لي تريك باش ما يكونوش كيتشابهوا. درتي لي لومبرانت ديالها. اكزاكتومون لومبرانت ما يمكنش يكونوا لي مارياج بحال مي دازو لي دو بو مارياج. مانيفيك. بابا علي عندي حبيبي عرفتي راه الله يحفظك. اون بليس الناس قالوا لي سير تاكل ما أنا باش تعرفوا راه جات منكم. كاين تاكل ساك. شوف يلا حبيبي حبيبي كونتون دو توا وتهلا لي فرا. اجي بلاتي زيد معايا 5 مينوت. زيد معايا 5 مينوت. 5 مينوت تعجبك؟ دابا طاحت عليا واحد الفكره ولكن اون ميم طون غنشدك بها. علي بسطيل انا والله ما نعقل عليكم بعدا هي مقيده. يلا الوغ طاحت عليا دابا واحد الفكره يلا جاتني دابا وغنقولها لك وغتعجبك. ادخل ادفع. هادو جايبين لي لا الماكله كرهبت موجوده. جيبوا لي الماكله. انا بدا كنقول طه تبدل. الوغ جاتني واحد ليدي دابا بلاتي سالي طه باش نقولها لك. يلا جا تا هو اجد لي كوكو. يا خويا انا قصر معاكم. وعلى طه ايسو علي طه كنا اللايف اون غوتار تنسمعوا هادشي دويعه باش نسمع داكشي اللي قال. سي كوم سا اون فيت ما فهمت سي يا توجور داك 10 سكوند دو روتار هادشي علاش ديما كان. الو قلت لك جاتني واحد الفكره اون ميم طون غنشدك بها. السيد باغي ياكل شي خير والله لا تسحرتي اليوم. شحال تخاطر غنقول هاد الفكره ما غيبقاش يفيد. الوغ دابا طاحت عليا واحد الفكره دابا ملي بغيتي تقطع داكشي اللي كدير نتايا ce que tu as créé, le recrutement et tout, j'ai bien aimé l'idée. Et je vais rejoindre ton idée, mais différemment. Et Adana tout à l'heure, elle a le fait d'aider les gens, je vais créer un challenge. Faut les disciplines, et les gagnants de le challenge, je vais les recruter par la suite et ils vont mon équipe. Ah oui. No challenge. Donc, ça sera du win-win. Et surtout, faire de la période de confinement, on va créer un challenge. دابا قطعتي لي الجوع دابا صافي قلت لك فهمتي ديك شارك نوز شي دوسي نخدم في ليكيب ديال خويا جيستيون دي زامبريفي راه عندي معايا لحظه الكاميرا العيدات فيلمين ما جاش الكاميرا مان في العرس ديما الكاميرا اش راه غنعيط ليه
شنو ماشي انا كاميرا دايره بريفي. انا طا دايرو في المانكينه، انا خليته في المانكينه ذاك النهار دوا ما معايا خدمه. تخاف يا خوك، ما تخاف، ما كيقعد، ما صافي تخافش. صافي قلت لك الوغ كاع. on va créer un challenge في واحد 3 disciplines. Designer 3Diste, un passionné de design. انا je m'en fous des titres. يكون فهمتي، يكون كيف ما كان. Je m'en fous des titres. انا ce qui m'importe c'est un passionné. Un passionné en design 3Diste, un passionné en pâtisserie. Mais quand je dis passionné, c'est passionné confirmé. مم. Quelqu'un qui fait de la pâtisserie, mais qui est confirmé. Il peut. Donc, alors, un passionné en pâtisserie, un passionné en cuisine et un passionné en design. ولكن كومون تو فيغ لو تشالنج زعما كيفاش؟ Je نخمم فيه. دابا جاتني l'idée. اوكي Je l'ai partagé. Ça rejoint ce que tu fais. كومبليتوم. منها غنعاونوا الناس في هذا le confinement. ومنها أنا je vais recruter les 3 gagnants. إلا كاينين des passionnés, des vrais passionnés. خصني أنت مانيفيك. كي جاتك l'idée. مانيفيك. دونك انا غنخمم في لو تشالنج، وغنخمم كيفاش غنديروا ليه، وديك الساعه غنلونسيو. ديك الساعه انا شري غادي نقولوا على القضيه. وقت ما كتقول لي هذيك كيفكر في شي بلان ديال الصحاب. دابا ما كنتش سالصه نخليو يمشي ولا لا. نور عمر واحد اللعيبه غنوري الله شنو جيستيون. انا ما جيتش الجيل دوش هاك عمر. جيستيون دي زامبريفي. دابا انا في الرباط مشيت الجيل دوش. جيستيون دي زامبريفي مع الاسم. هادشي قرايين حنا قرايين. شحال شومبان. شومبان ديال التفاح، شومبان ديال ما عرفتش كيف ذوق. ولكن باش كاش شويه دوزت وشويه. بارتي بريفيري ديالي هنايا مازال عالي ما عاودش لكم والو. هادشي راه لي ماريات. اش كاين هنا؟ جاي ماريات شامبو بيجينيك بابيجينيك ديال الالمان، بابيجينيك ديال سويسرا. دابا تهز لي شي حاجه، تخيل. تهز لي شي حاجه يشقمك ديريكت، عنده كاميرا في بلاصه. شوف شحال واعر يكون خوك كيدير لي مارياج. تصور شحال واحد كيستريسي مارياج. انا عارف راسي نهار نتزوج ميم با. الو واحد الو خويا علي نعطي. شوف ان سيل مون لا دات لو 27 شي لعيب. دابا طا 27 انت العرس ديرو مع خوك. والله تنديرو مع خويا بالله تحمق ولا مالك. والله حتى احسن واحد دير معاه عرس تتهنى تنشط. تقول لي صافي عرفتي تا عمر حتى تكون كونسونطري مع الفلوق ديك الساعه كتفلوقي في العروسه ديالك. لا وقفي جلسي مزيان. جلسي مزيان. ديك الساعه الكاميرا محطوطين واحد هيا هنايا كل واحد كيشوف لي كاميرا. انا كنشوف السربايه. شتي مانيفيك لايف عجبتوني بزاف. الا كاين شي وليدات انا كندوزكم صلاو لي في الوليدات زوينين. طالع لي راه اونفون تبارك الله. كاين لونطرينمون كونفينمون. اجي عمر نعاود لك لي زانيكدوت ثاني. خليني والله لا تحركي. اجي يلا حتى حنا نمشيو نتسحروا فيه. غنخليك مع علي دابا ندوش. اجي عمر ندير داك اين شامبون ديال اليوم بس حبست. شوف طا دير هذاك الوسطاني سير مزيان. داك الوسطاني ديال شوي سيغ محطوطين خاويين. شوي سيغ خاويين. هذاك تيغملي حتى خاويين. اش من خاوي ويلي حلي بلاكا الاخر. هادشي ماشي. شوف مرة جاي نوريكم بلاكار ديال عالي. لي شامبو دابا شنو لي شامبو؟ اش بلايص نوري. والله تنوريكم بلاكار ديال عالي. قل صحاب نقول لكم انا كيقولوا لي البلاكار ديال عالي ما شاء الله تبارك الله. تيقولوا لي انا سد ديال الرباط. راه ما كيبغيش يوريها. انا نوري لكم. تجي كتقول لي ماما ويلي ما ديتيش حوايج الرباط. ولاش من حوايج كاين كلشي تبارك الله. تيشيرت بلون تيشيرت نوار تيشيرت ما شاء الله تبارك الله. ولكن كلشي دابا كلشي ما يبقاش يجي قدو. هادشي اللي زوين دابا نبيعوا هادشي كلشي ما يبقاش يجي تبارك الله. كيفاش كدور ليا سير عمري انا ندوز. خبي يدور سير. سالي وليدات. بيزو عمر. بيزو ميرسي فخير. يلا سالي. يلا علي حبيبي.
احسن حاجه قلتيها لي في هذا لو لايف. انا جو تشالنج دابا قدام الناس اتروفي ان تشالنج. وشوف انا لا بلاتفورم ديال او ريكروتمون ماروك كاينين جميع لي زومبلو اللي طيحوا لك في راسك. دونك الا صافي. كانت خاص شي حاجه انا ميرسي بوكو غنخمم علي تفيغ سا. انا غنخمم في هذا التشالنج ونشوفوا سكون بو فير. فريمون Et par ميرسي. la suite, recruter, Inch'Allah, les trois métiers. الله Mais يحفظك. moi, ce que je recherche, c'est un passionné. C'est quelqu'un qui est passionné de cuisine. Tu vois, quelqu'un qui va, qui a une certaine créativité et qui والله غنخمم حتى فيه غادي وديك تلقى. الساعة غنلونسيو إن شاء الله. ان شاء الله غنلقاو وانا En معاك. tout cas, merci beaucoup. تهلاو ليا في راسك وتهلاو ليا في راسكم. It was a pleasure. شكرا بزاف وتبارك الله عليكم. وإن شاء الله نشوفوا في ساعة الخير. ان شاء الله ميرسي بوكو يلا علي. تبارك الله سيتي او عليك. توب. Merci الله يحفظك. beaucoup. Bye bye. Bye bye. Bye bye tout le monde. Ciao, ciao. Bye. انا جو في فو دير باي باي. عييت فرانشمون لايف اكسبسيونيل دازت 4 سوايع ما حسينا بوالو. كنشكركم كاملين اللي تفرجتوا. ان شاء الله غادي نديروا هذا لو تشالنج باش نلقاو عاوتاني دو نوفو زامبلوا. ومازالين جايين لي زامبلوا مازالين جايين لي ستاج. اون فا با ليسي تومبي اون فا با لاشي اون سرا توجور توس انصامبل. كنبغيكم بزاف كنشكركم على هذا الوقت اللي كتعطيونا. بون سواري ا تو الموند. سي انجستري كاين في اي جي تي في غادي نخليه 24 heures وغادي نقطعو. دونك سي فو فولي le revoir ولا شي حاجه زقلتوها اليزي. ميرسي ا تو الموند دو غرو بيزو اي بصحه فطوركم والله يتقبل الا كنتو غادي تصليو. تشاو تشاو.